ابو سير، ابو لينا، عم صبحي ابو عزور، ابو سير، ابو لينا، الشيخ اللي منور كل الدنيا، قول ابو تريكه، كل علشان شبرا ملس، كل علشان الفلاح الفصيح. بنقول شبرا ملس، بنقول ابو سير، بنقول نمرة بصل، بنقول ميمي الزمالوت. 13/8 ابو سير صبح على مهرجان النهارده. خلي بالك ده عمو مش هنقول جايبين مين. 13/8 الشلاشة جايبين المتصيدين، وكله بالملابس الرسمية. عم حسين احمد البرعي بيقول مهرجان 29/9 بيقول فرحة النهارده، بيقول احمد سعد، بيقول ابو داليا، بيقول كاس البحر، بيقول الدنيا والدين عم احمد. احلى وعليكم سنه حلوه السنه اللي فاتت احنا قلناها اسم 13/8 حافظ عصافير روح باسم سمندوش وصحبته المجاله وتحيه للسمندوش ونشوات سمندوش ونصبح عليهم. يا عم وائل معلول تزور بيت ربنا اول ترفع ايدك الاتنين لفوق ارشع يا ابو تريكه يا بطل اللي يحب النبي بقى يشرب اللي يحب سيدنا النبي هيرفع ايده ابو تريكه بيقول لي، ابو تريكه بيقول لي قيم لي الناس، قيم لي الناس. انا حاسس ان الناس اصلا زهقت عشان بنقومهم. لا معلش دي اخر مره والله. يا رجاله تزور النبي محمد يلا تبقى معانا نص دقيقه قد كده اهو. يا رجاله عم احمد كل سنه